السلام عليكم اخواتي الغاليات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وفي اتم الصحة والعافيه. نهار جديد وفيديو جديد، واليوم الفيديو ديالنا مختلف على الفيديوهات اللي موالفه كندير معكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم اهم العروض والتخفيضات اللي دايرها بيم نهار الجمعة 2 ديسمبر. المهم نبداو باول منتوج اللي هو هاد الاله ديال المعجنات اللي كتنفعنا بزاف خصوصا في رمضان، راه زوينة وفيها تخفيض اللي هو مهم. كانت دايرة 140 درهم، دابا راه دايرة البنات 90 درهم، يعني اللي بغاتها تسارع وتاخدها. هنا هاد الاله من امبريال، المهم زوينة، حنا كنعرفوا هاد الماركة راها زوينة، وان شاء الله اللي مجرباها يعني تعطينا الراي ديالها بالنسبة ليها، واش صدقات ليها ولا ما صدقاتش ليها. عندنا ايضا هاد العصاره ديال الليمون كما كتشوفوا، زوينة وعملية وفيها تخفيض اللي مهم، تدير 320 درهم، كانت تدير 320 درهم، دابا راه جابوها 200 درهم، يعني فيها واحد التخفيض اللي مهم. فنتمنى من الاخوات والاخوان اللي مجربينها يخلوا لنا في التعاليق واش زوينة ولا خايبة، واش عجبتهم ولا لا، اشنو ال défaut اللي فيها باش الجميع يستافد، حنا نستافدوا والناس اللي غيشوفوا la vidéo يستافدوا حتى هما ويعرفوا اشنو غاديين ياخذوا من بيم. وعندنا ايضا هاد العلاقة كما كتشوفوا زوينة بزاف وعملية وفيها تخفيض اللي مهم، كانت كدير 25 درهم، دابا راه 15 درهم، وفيها 3 تشكيلات يعني 3 design. الصراحة اللي مجربينها يخلوا لنا commentaire. وهنا عندنا هاد البلاطو هذا او الصينية كما كتشوفوا هنا وسط منه يعني فيه واحد الزخرفه زوين وعملي، وكان كيدير 120 درهم، دابا راه 60 درهم. وعندنا هاد المقله اللي السعة ديالها 24 سنتيم اللي كانت كدير 75 درهم، دابا راها دابا راها 40 درهم. كاينه ايضا هاد المقله كبر منها، هذه 26 سنتيم كدير 40 درهم، كانت كدير 55 درهم، دابا 40 درهم. وعندنا هاد الصحن اللي راه زوين بزاف 30 سنتيم، كان كيدير 39 درهم او 40 درهم، دابا البنات راه 30 درهم، يعني نقصوا فيه واحد 10 دراهم. هذا بالنسبة لهاد الصحن هذا ديال الزاج. وعندنا هاد المجموعة من الصحون كما كتشوفوا تقريبا متشابهين في ال design ديالهم ومختلفين في الشكل، يعني كاين الدائري اللي 23 سنتيم كيدير 6 دراهم او 7 دراهم، صراحة غزال هذا، الا لقيتوه ما تفلتوش. كاين عندنا تاني هاد الصحن اللي كيدير 9 دراهم، من بعد ما كان كيدير 20 درهم اولا 10 دراهم، دابا حتى هو زوين الشكل ديالو وحتى ال design ديالو. كاين هاد الصحن هذا مستطيل حتى هو رائع صراحة، كان كيدير 30 درهم، دابا البنات راه داير 12 درهم اولا 13 درهم. راه فيهم واحد التخفيضات اللي مهمين، ونتمنوا يعني يتوفروا في جميع محلات بيم. كاينين عندنا هاد الكيسان حتى هما كما كتشوفوا ملونين من القاعدة ديالهم، كيسان ديال الزاج. عندنا 6 د الكيسان كيديروا 60 درهم، كانوا كيديروا 64، دابا جايبين لهم ب 60 درهم. كما كتشوفوا ما فيهمش يعني واحد التخفيض اللي مهم. هنا عندنا هاد الشكيلات يعني ديال القطاعات ديال الكوكيز، جوج كيديروا 1.90 درهم، يعني كل 2 دراهم تقريبا، من بعد ما كانوا كيديروا 7 دراهم. عندنا ايضا هاد الغطاء اللي شخص كيبان زوين، يعني اللوينات زوينين، فيه 3 الشكيلات كما كتشوفوا هنايا عاطينهم لفه دوائر، وكان كيدير 150 درهم، دابا راه 130. كاين ايضا هاد الغطاء الثاني غطاء سرير اللي كان كيدير 150 درهم، دابا راه 130، حتى هو فيه 4 اللوينات. صراحة الشكل ديالهم تيبان زوين، ونتمنى من السيدات اللي جربوهم يفيدونا بالتجربة ديالهم. كاين ايضا هذا الرف التخزين ديال الحمام، كما كتشوفوا الشكل ديالو زوين عملي، كان كيدير 550 درهم، دابا راه رجعوه ب 350 درهم. صراحة زوين وعملي. كاينين هاد les tapis ديال الحمام، مجموعة 3 زرابي للحمام، كاينين بثلاثة د اللوينات، كانوا كيديروا 100 درهم، دابا راه 60 درهم، داروا فيهم التخفيض حتى هما اللي مهم. صراحة بيم تجيب لينا يعني عروض اللي زوينين فيهم تخفيضات اللي مهمين. كاين عندنا هاد المجموعة ديال الادوات ديال الحمام، 4 د ال pièces، كانوا كيديروا 100 درهم، دابا راه 60 درهم، حتى هما يعني فيهم تخفيض اللي مهم. عاطينا غير هاد اللوين، ربما هاد الشكل هو اللي كاين. وعندنا هاد اللوحات، مجموعة ديال 2 لوحات للتزيين اللي كانوا كيديروا 375 درهم، دابا 179. صراحة تيبان شكيلهم زوين. وهنا عندنا هاد الفاطي ديال الحمام اللي تيبان الحجم ديالهم كبير، 70 على 140 سنتيم. كما كتشوفوا هنايا اللوينات فيهم 4 اللوينات اللي عطينا هنا، كانوا كيديروا 75 درهم، دابا راه 60 درهم. وكاين هاد les شيب حتى همايا كانوا كيديروا 30 درهم، دابا راه 22 درهم، فيهم 2 اللوينات على ما اظن. نتمنى هاد العروض تكون متوفرة في جميع المحلات ديال بيم. كاين عندنا هاد الحزام ديال النساء حتى هو اللي كيبان شكله زوين، وعلى ما اظن تا فيه يعني غير هاد الشكل، كان كيدير 24 درهم او 25 درهم، دابا يردوه ل 20 درهم. وكاينه هاد الاله ديال الخياطة كما كتشوفوا تدير 150 درهم، كانت كدير 150 درهم، دابا 120. ونتمناو من اللي مجربها يعني خلي لنا commentaire وقلنا واش زوينة او لا، واش الناس ياخذوها او لا. ونتمناو كما قلنا يعني بهم يجيبوا هاد المنتوجات يكونوا حاضرين في جميع المحلات، لان بعض المنتوجات ما كنلقاوهمش، كنمشيو تيقول لك راه ما كاينينش. هنا كما كتشوفوا هاد الشكل زوين ديال الحامل ديال الشموع، صراحة زوينين بزاف، عاطين ديكور اللي هو زوين. كانوا كيديروا 40 درهم، دابا راه ردوهم ب 20 درهم. وكاين عندنا هاد الغطاء كما شفتوا، عفوا هاد الفراش اللي قابل للنفخ، بالنسبة هذا للخرجات يعني راه تيكون زوين بزاف. كان كيدير 170 درهم، دابا راه 140. هنا كاين عندنا ايضا هاد المراقب ديال الصوت ديال الطفل، يعني الا بكى الطفل اولا.